تخيل أن تفقد سناً، ثم بعد فترة يبدأ جسمك ببناء سن جديد مكانه. ليس زرعة صناعية وليس تركيبة، بل سن حقيقي ينمو من داخلك كما كنت طفلاً. الفكرة تبدو خيالية، أليس كذلك؟ لكن الحقيقة أن العلم اليوم لم يعد يسأل هل يمكن، بل أصبح يسأل متى سيحدث. في السنوات الأخيرة ظهرت أبحاث طبية مذهلة تتحدث عن إمكانية إعادة تنشيط شيء داخل أجسامنا، شيء كنا نظن أنه اختفى للأبد بعد الطفولة، وهو براعم الأسنان. وهذا يعني نهاية عصر الحشوات المتكررة، ونهاية المعاناة مع التركيبات، وربما حتى نهاية زراعة الأسنان كما نعرفها اليوم. ولكن قبل أن تتحمس، هناك تفاصيل مهمة يجب أن تعرفها. ما هو هذا الاكتشاف؟ وكيف يعمل؟ وهل هو آمن فعلاً؟ ومتى يمكن أن يصبح متاحاً لك؟ في هذا الفيديو سنتحدث عن آخر ما وصل إليه العلم خطوة خطوة، حتى نصل في النهاية إلى إجابة قد تغير نظرتك بالكامل لعلاج الأسنان. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص، وهو مبني على معلومات طبية ودراسات ذات صلة، ومشاهدتك لجزء من الفيديو فقط قد يعطيك فهماً ناقصاً للمعلومة. كما أرجو منك التفضل بالاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو لدعم القناة ومشاهدة الفيديوهات القادمة. ما هو هذا الاكتشاف أو الدواء الجديد؟ في اليابان يعمل فريق بحثي بقيادة علماء من جامعة كيوتو وأوساكا، وعلى رأسهم الدكتور كاتسو تاكاهاشي، على فكرة غيرت كل شيء. هذا الفريق ركز على بروتين في الجسم يعرف باسم USAG1، ووظيفته ببساطة إيقاف نمو الأسنان الزائدة. نعم، فجسمك يملك آلية تمنع نمو أسنان جديدة، وهذا البروتين هو أحد المفاتيح الرئيسية في هذه العملية. فطرح العلماء سؤالاً بسيطاً لكن عبقرياً: ماذا لو أوقفنا هذا البروتين؟ ومن هنا جاءت الفكرة، وهي تطوير دواء، وهو عبارة عن جسم مضاد يقوم بتعطيل عمل بروتين USAG1، مما يسمح لبراعم الأسنان الخاملة أن تنشط من جديد. في التجارب على الحيوانات كانت النتائج مذهلة، فالفئران التي فقدت أسنانها بدأت تنمو لديها أسنان جديدة، بنية كاملة وطبيعية ومتصلة بالفك بشكل طبيعي. ولم يتوقف الأمر عند الفئران، بل تم اختبار الفكرة أيضاً على حيوانات أكبر مثل حيوان الفيريت، وهو يملك فكاً قريباً من فك الإنسان، وكانت النتائج مشجعة للغاية. والآن هذا الدواء يعتبر من أوائل المحاولات الجدية في العالم لإعادة نمو الأسنان بيولوجياً وليس تعويضها. كيف يعمل هذا الدواء داخل الجسم؟ لفهم الفكرة بشكل بسيط، داخل فك الإنسان يوجد 3 أنواع من البراعم، وهي كبذور صغيرة في الفك. هذه البذور هي براعم الأسنان اللبنية، وبراعم الأسنان الدائمة، وبراعم أخرى لكنها نائمة. فخلال الطفولة تنمو هذه البراعم لتعطيك الأسنان اللبنية، ثم الأسنان الدائمة، لكن البراعم الأخيرة تكون في حالة سبات، ليست ميتة لكنها غير نشطة. وبروتين USAG1 يعمل كحارس، يمنع هذه البراعم من الاستيقاظ. وعندما يتم إيقاف هذا البروتين باستخدام الدواء الجديد، يتم إزالة هذا الحاجز، وتبدأ الإشارات البيولوجية في العمل، وتتنشط البراعم الخاملة، ويبدأ تكوين سن جديد تدريجياً. لكن العملية لا تحدث في يوم أو أسبوع، بل تحتاج وقتاً، تماماً كما يحدث في نمو الأسنان الطبيعي. والميزة هنا أن السن الجديد ينمو من خلاياك أنت، ويتصل بالعصب بشكل طبيعي، ويتكامل مع عظم الفك دون رفضه من الجسم. وهذا ما يجعل هذا الاكتشاف مختلفاً تماماً عن أي علاج سابق. الفوائد المتوقعة من هذا الاكتشاف: إذا نجح هذا العلاج كما هو متوقع، فإننا أمام ثورة حقيقية في طب الأسنان. فهذا يمكننا من
استعادة الأسنان بشكل طبيعي بدلاً من وضع جسم صناعي، حيث سيعود جسمك ليبني السن بنفسه. وتقليل الألم والإجراءات المعقدة، يعني لا حفر ولا زراعة جراحية ولا معاناة طويلة. ونتائج طويلة الأمد، لأن السن طبيعي فهو يتكيف مع جسمك بشكل أفضل. وهذا يعتبر حل لمشاكل خلقية، فبعض الأشخاص يولدون بدون وجود أسنان معينة في الفك بشكل خلقي، وهذا العلاج قد يكون حلاً لهم. وفوق هذا كله، فهو يساعد في تحسين جودة الحياة، فالأكل والابتسامة والثقة بالنفس كلها ستتغير. لكن هل هذا يعني نهاية زراعة الأسنان؟ الأعراض والمشكلة. مع التقدم في العمر يبدأ شيء بسيط بالحدوث: سن صغير يتسوس، ثم آخر ينكسر، ثم تبدأ رحلة طويلة مع طبيب الأسنان. في البداية الأمر يبدو عادياً: حشوة صغيرة أو تنظيف، وربما علاج عصب. لكن مع الوقت تتحول هذه الزيارات إلى نمط حياة، فقد تشعر بألم عند المضغ أو حساسية مزعجة مع المشروبات الباردة والساخنة، وقد تصل إلى مرحلة تفقد فيها سناً كاملاً. وهنا تبدأ المشكلة الأكبر، فالأسنان على عكس الجلد أو الشعر لا تتجدد بشكل طبيعي بعد فقدانها، فبمجرد أن تفقد السن الدائم لا تستطيع إعادته بشكل طبيعي. وهذا ما يجعل الحلول الحالية كلها تعويضية وليست شفائية. فالحشوات تعالج الضرر لكنها لا تعيد السن كما كان، والتركيبات تغطي المشكلة لكنها لا تحلها، والزراعة تعوض السن لكنها تبقى جسماً غريباً داخل الفك. وهنا يظهر السؤال الحقيقي: لماذا لا يستطيع الجسم ببساطة أن يعيد نمو سن جديد؟ مقارنة هذا الاكتشاف مع الزراعة والتركيبات، حالياً تعتبر زراعة الأسنان الحل الأفضل لتعويض الأسنان المفقودة. في الزراعة يتم إدخال مسمار معدني في عظم الفك، ثم تركيب تاج صناعي فوقه، وهي تتم غالباً بعملية جراحية، وهذه العملية تحتاج وقتاً لالتئام الجرح. فالنتيجة جيدة لكنها ليست طبيعية 100%. أما مع الدواء الجديد فلا يوجد جسم غريب ولا يوجد تدخل جراحي كبير، والسن ينمو بشكل طبيعي من الجسم. لكن يجب أن نكون واقعيين، فالزراعة اليوم متوفرة ومجربة ونتائجها معروفة. أما العلاج الجديد فلا يزال في مراحل التجارب ولم يطبق على نطاق واسع بعد. لذلك في الوقت الحالي الزراعة تبقى الخيار الأساسي، لكن في المستقبل قد يتغير هذا تماماً. متى يمكن أن يصبح هذا الدواء متاحاً؟ وفقاً للتقارير العلمية، بدأت التجارب السريرية الأولية على البشر في اليابان، فالمرحلة الأولى تركز على التأكد من الأمان، ثم تأتي مراحل الفعالية وعدم وجود أضرار جانبية أو ظهور سن في مكان آخر. والتوقعات تشير إلى أنه إذا سارت الأمور بشكل جيد قد نرى هذا العلاج متاحاً خلال السنوات القادمة، أي بحلول عام 2030 أو بعدها. لكن هذا يعتمد على نتائج التجارب، موافقات الجهات الصحية، التكلفة والإنتاج. بمعنى آخر، نحن قريبون لكن ليس غداً. هل هناك أضرار أو مخاطر؟ حتى الآن النتائج المبكرة تبدو مطمئنة، ولكن من المهم أن نفهم أن هذا العلاج لا يزال في مرحلة التجارب. فالفكرة الأساسية تقوم على تعطيل بروتين USAG1، وهذا قد يفتح الباب ليس فقط لنمو السن المطلوب، بل أحياناً لنمو أسنان إضافية غير مرغوب بها، خاصة إذا لم يتم التحكم بالجرعة بدقة. كذلك هذا البروتين له دور في توازن إشارات النمو داخل الجسم، لذلك يخشى العلماء من تأثيره غير المباشر على أنسجة أخرى. أيضاً استجابة الجسم قد تختلف من شخص لآخر، فبعض الأشخاص قد يستجيبون بسرعة وآخرون ببطء أو بشكل غير متوقع. لهذا السبب يتم اختبار العلاج بحذر شديد قبل اعتماده. الخلاصة: ربما كنا نعتقد لسنوات طويلة أن فقدان الأسنان هو نهاية الطريق،
وأن أقصى ما يمكننا فعله هو التعويض بزراعة أو تركيب صناعي. لكن اليوم العلم يعيد فتح باب كان مغلقاً، ففكرة أن جسمك يمكن أن يصلح نفسه أو أن يعيد بناء ما فقده ليست خيالاً كما كانت. لكن في نفس الوقت ليس كل ما يعلن اليوم يصبح واقعاً غداً، فبين الأمل والحقيقة هناك طريق طويل من التجارب والأدلة والتأكد. فلن نسأل الآن هل سينجح هذا العلاج، بل عندما يصبح متاحاً هل سيغير كل ما نعرفه عن طب الأسنان؟ والآن اكتب لي في التعليقات، هل تثق بفكرة إعادة نمو الأسنان طبيعياً أم تفضل الحلول الحالية؟ شكراً لمشاهدتك الفيديو، ووصولك إلى هنا يدل على ثقافتك واهتمامك، وأتمنى منك دعم الفيديو بالإعجاب ومشاركته مع شخص تهتم لصحته. وإلى لقاء قريب في الفيديو القادم، أترككم في أمان الله ورعايته.